ونرجع لسما. كانت قاعدة في الأوضة لوحدها متضايقة زعلانة وبتعيط علشان مالك مجاش. لحظتها هو دخل الأوضة عندها وكان في إيده الفستان التاني اللي كان جايبه لها. نده عليها فقامت وقفت وقرب منها ومسك إيديها وقال لها: كل لحظة عشتها معاكي كانت حقيقية، كل نظرة وكل لمسة وكل إحساس كان حقيقي. لولا الكذبة دي ما كناش هنا. اللي خلاني ان انا ارجع تاني انك قلت الحقيقة. انتي علمتيني اسامح جدي واتصالح مع نفسي. انا عارف كمان انك اتعلمتي من اللي حصل، وعايزين اللي حصل ده ننساه ونبدأ بكل صدق من الاول. اوعديني ان ما يكونش في بينا ولا سر صغير. فقالت له: اوعدك. بعد كده شاور لها على الفستان وبيقول لها: ده الفستان اللي انتي حبيتيه، يلا البسيه. فرحت جدا وحضنته وكانوا حاضنين بعض بكل حب في مشهد رومانسي جدا. مشهد تاني ان هما نزلوا على الصالة تحت والكل طبعا فرحوا، كانوا عمالين بيسقفوا لهم. نزلوا عندهم على تحت وكانوا بيهيصوا ويزغرطوا وبدأوا يرقصوا سلو. رقصوا شوية مع بعض كده وبعد كده دانيال كان بيقول لهم: كفاية كفاية بقى، عايزين طبل وزمر ونرقص. جت الفرقة وقعدت تطبل وتزمر وبدأوا كلهم يرقصوا وكانوا مبسوطين. قعدوا يرقصوا مع بعض شوية وبعد كده سما عملت الحركة المعروفة في الأفراح وراحت قالت 1 2 3 وراحت حدفة الورد. مين اللي مسكه؟ دانيال. كويس طبعا ان هو اللي مسكه، هو الوحيد اللي سنجل فيهم يعني. طبعا هو فرح جدا بيه وبعد كده قال لهم: يلا يلا نتصور سيلفي. وتعالوا تعالوا يلا. وراحوا كلهم مقربين عنده وراح هو متصور معاهم سيلفي. وبكده يبقى نهاية سعيدة لسما ومالك، ان هو قدر يسامحها وهما الاتنين فازوا بالجوازة وبحبهم لبعض، وكانت نهاية سعيدة.